السلام عليكم. كاين شي انتصارات كتجيب الفرحه، وكاين انتصارات كتبقى محفوره في التاريخ. المغرب ضد هولندا ما كانش غير ماتش عادي، كان امتحان حقيقي للايمان، للصبر ولشخصيه منتخب ما بقاش كيخاف من حتى واحد. 120 دقيقه ديال القتال، دقائق صعيبه، ضغط الاعصاب، ولكن في اللحظه اللي كيسالي فيها النفس عند بزاف ديال المنتخبات كيبدا المغرب. وركلات الترجيح ولات قصه اخرى مع اسود الاطلس، اللي للمره الثانيه في تاريخ المنتخب المغربي في كاس العالم المغرب كينتصر بركلات الترجيح بعد ملحمه اسبانيا في مونديال قطر 2022. جا الدور على هولندا في مونديال 2026 باش يثبت هذا المنتخب ان الشخصيه ديال الابطال ماشي صدفه، وانما ثقافه بدات كتكبر مع هذا الجيل الاستثنائي. اليوم صفحة هولندا تسدت، ولكن الحلم مازال ما تلاش. قدام المغرب كاين محطة جديدة، وهو منتخب كندا، منتخب شاب طموح وباغي يكتب حتى هو التاريخ ديالو في كأس العالم. ولكن السؤال اللي كيدور في بال كل مغربي هو واش يقدر هذا المنتخب يوقف اسود الاطلس اللي خرجوا من اصعب اختبار في هذا المونديال؟ واش يقدر يوقف منتخب ولا كيامن حتى الاخر ثانيه؟ واليوم نهضروا على كل شيء، نقاط القوه، نقاط الضعف، المفاتيح التكتيكيه، اخطر اللاعبين، وشكون اقرب يربح هذه المواجهه اللي غادي تحدد شكون غادي يكمل الحلم الى ربع نهائي كاس العالم. وخليونا نبداو. قبل ما نحكموا على هذه المواجهه خصنا نرجعوا شويه للتاريخ بين المنتخبين. المغرب وكندا تواجهوا في 4 مناسبات، 3 المباريات وديه ربح فيهم المغرب بجوج وتعادل في مناسبه، اضافه الى مباراه رسميه واحده فقط، وكانت في دور المجموعات في مونديال قطر 2022 اللي قدموا فيها اسود الاطلس عرض كبير وربحوا بنتيجه 2-1 باهداف حكيم زياش ويوسف النصيري. وتأهل المغرب متصدر المجموعه، بينما المنتخب الكندي ودع المنافسه. اليوم وبعد 4 سنوات كيتجدد الموعد بين المنتخبين، ولكن في ظروف مختلفه، ماشي في دور المجموعات ولكن في دور خروج المغلوب. واللي كيزيد هذه المواجهه اثاره هو ان كندا غادي تدخل الماتش وهي باغا ترد الاعتبار لمونديال 2022، بينما المغرب غيدخل ياكد التفوق ديالو على المنتخب الكندي، ويأكد على ان انتصار ديال قطر ما كانش صدفه، وان اسود الاطلس اليوم ولات عندهم شخصيه ديال المنتخب قادر يمشي بعيد في المنافسات العالميه. المنتخب الكندي وصل لهذا الدور عن جداره واستحقاق، وما خص حتى شي واحد فينا يستهن به. منتخب سريع منظم وعنده لاعبين كيستغلوا اي هفوه، وزيد عليها غادي يلعب قدام الاف ديال الجماهير ديالو اللي غتكون مسانده. المغرب ما بقاش هو المنتخب اللي كيدخل باش يدافع، بل اصبح المنتخب اللي كيبادر نحو الهجوم والاستحواذ على الكره. اليوم العالم كامل كيشوف المنتخب الوطني المغربي بعين مختلفه، منتخب كيقدر يعاني ولكن ما كيستسلمش، كيقدر يتاخر في النتيجه ولكن كيرجع. والى وصلت المباراه ركلات الترجيح فخصوم المغرب ولات عندهم هيبه قبل ما يبدا التنفيذ. واللي شد الانتباه اكثر ضد هولندا ما كانش فقط غير التاهل، ولكن الطريقه اللي تاهل بها المنتخب المغربي. المنتخب لعب بثقه وبان انه عارف شنو باغي يدير، حتى ملي تعرض للضغط ما فقدش التنظيم وما ضيعش التركيز ديالو. هذه الروح هي اللي خص تبان ضد المنتخب الكندي. طبعا المباراه ما غاديش تكون سهله، يمكن الارهاق يكون حاضر نوعا ما لان اللاعبين لعبوا 120 دقيقه كامله ضد هولندا، بينما كندا دخلت لهذه المباراه براحه اكثر. والجميل في الامر ان المنتخب المغربي ربح الثقه في النفس. هذه الثقه اللي عند المنتخب يقدر يهزم بها اي منتخب كيف ما كان الاسم ديالو. واذا جينا نهضروا على اللاعبين اللي قدروا يحسموا هذه المواجهه، اكيد الانظار غتكون متوجهه لحارس المرمى ياسين بونو، اللي مره اخرى كيبين للعالم كامل انه من بين افضل الحراس في العالم، اضافه الى اللاعب اشرف حكيمي اللي اي طلعه ديالو كتقدر تقلب المباراه. وما نساوش الهداف ديال المنتخب الوطني المغربي في هذا المونديال اللي هو اسماعيل السيباري، اللي ولا من اخطر الاوراق الهجوميه للمنتخب الوطني. وما يمكنش نساو صانع المعجزه ضد المنتخب الهولندي عيسى ديوب اللي سجل هدف في الدقائق الاخيره وعاد بالمنتخب الى المنافسه. اما عند المنتخب الكندي فاخطر ورقه بلا شك هي السرعه الهجوميه والتحول السريع نحو الهجوم. والمفتاح الاساسي والحقيقي ديال هذه المواجهه هو الصبر. ما خصش المنتخب الوطني يتسرع وما خصوش ينجر وراء الحماس ديال الجماهير. الى لعب بنفس الانضباط اللي شفناه ضد هولندا وبنفس الروح اللي وصلته لهذا الدور فكل شيء ممكن. وتخيلوا معايا اذا المغرب تاهل غادي يكون للمره الثانيه يتاهل الى الدور ربع النهائي في كاس العالم، واللي هو انجاز جديد عيد زاد لسجل كره القدم المغربيه ورساله جديده للعالم كامل. ويزيد ياكد ان اللي وقع في قطر ما كانش فقط معجزه كرويه، بل كان عمل كبير بقياده فوزي القجع. دابا الكلمه عندكم نتوما، واش كتشوفوا المنتخب الوطني المغربي غيواصل الحلم ديالو ويتاهل دور ربع النهائي؟ وشحال كتوقعوا النتيجه غتسالي؟ وما تنساوش كتبوا في خانه التعليقات توقعاتكم، وما تنساوش الدعم ديالكم عن طريق متابعتنا لانه كاين جديد كثير يعجبكم باش نكملوا هذه الرحله مع المنتخب الوطني المغربي خطوه بخطوه. تحياتي وديما مغرب. العرائش تايمز على أثير الوعي والحقيقة.